من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. सलामत रहे कर सुभान अल्लाह. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما